وشوفوا هادشي كنا لاباس عليكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في vlog جديد. اليوم راه خارجين نضربوا شي دويره. الحسن، فين غاديين؟ عرفت. ها؟ عرفت. هما راه غاديين نمشيو. انا اليوم مع الكاميرامان ديالك، انا غنصورك اليوم. المهم الخوت، يلا. عرفتي هذا خوت فين غادي بينا؟ الصراحة قلت لك خوت غادي نمشيو نشدو لها الترامواي. المهم الخوت، الاجواء هنا في العيد ديال العيد كاينه في الدار، كيسالي في الذبيحه، صافي ما كاين، ماشي بحال العيد اللي مولفين ديال البلاد وديال سميتو، راكم عارفين. المهم اليوم ثاني عيد، نخرجوا ندوزو شوية حيت سخون الحال. فين غادي؟ نخرجوا شويه، الحمد لله. بعدا اليوم شويه، اليوم بارد الحال شويه. دابا غنديرو l'essence الطوموبيل ديالنا. صافي درنا دابا l'essence. صافي درنا l'essence. وين درنا؟ اه الله الله على كازا كي خاويه. شوف الشوارع الاخوان كي خاويه، شوف كي خاويه، ال calme. انا زول باش لا تاشي. كلشي غادر، كلشي غادر الخوت، كلشي غادر في الدار البيضاء. داكشي هو كراج على اللي كيكون عامر بالناس، شو خاوي. كاينين ها اللي معيدين هنا بحالنا. هما الخوت هنايا الطريق خاوية، يعني ما غادي تعذبوا كاع بالكروسة. ومن هنا خوت كروسة ديال الحسن، هنا الكروسة ديال المركب وشكرا. ها هو ماشي. دابا غادي نركبو تما، ندورو من هنا نركبو تما، هذيك الساعة نمشيو. ها حنا دابا وصلنا هنا الاخوان، هنا كيكون خاوي خاوي، يعني ماشي بحال العيد الصغير اللي كيكون هنا عامر عامر حتى لديك الدرجه. انا دابا خاوي. الخوت، بعد ما وصلنا، المهم تسالينا، ضربنا دويرات، فوجنا على راسنا. بطبيعة الحال كنت في الكروسة، يعني ما كنتش كنقدر نتمشى، ولكن هنا فاش وصلنا لهاد الساحة هادي ديال جامع الحسن الثاني اللي كلشي كيعرفها، قررت انني نوقف. اصلا دوك العكاكز راه كنت كنديرهم في رجليا كما بان لكم في الفيديو في الاول، يعني كنت كنسرح رجليا بحال هكا، كنت كنطويهم حيت في رجليا قدرني رجليا. المهم الخوت، من بعد ما قلت لكم وصلنا لهاد الساحة هادي، قررت انني ندير واحد الخطوة. كنت كنوقف في الدار واحد 5 دقائق، 3 دقائق، يعني كنت كنعيا حيت ركابي اصلا كانوا خاويين. بعد الاخوان بعد 4 شهور ديال الجلاس، يعني صعيب انني نوقف على رجليا حيت خصك شوية بشوية باش تعود عليهم. داكشي علاش ما كنتش كنوقف لواحد المدة طويلة. المهم انا قررت نوقف، يعني نضغط على راسي شوية باش نحرك الميسيكلات ديال رجليا باش يتحركوا شوية باش يعاودوا على المشي. المهم تمشيت واحد نص ساعة، حركت فيها رجلي شوية، واخا كانت عندي قاصحة شوية. بعد ما رجعت للدار انا رجع عليا داك العيا وهذا سميتو. المهم الحمد لله الاخوان، بعد ما 3 شهور ديال النعاس، ديال انني نسرح رجلي، ديال انني ما كنحركهمش، الحمد لله على كل حال دازت علينا، ولكن الحمد لله، الله يجعل مغفرة الذنوب. المهم اليوم تحركت، حسيت بحال داك الدري الصغير اللي الله كيتمشى وفرحان، يعني بحال ديك الطريقة اللي كنعيشها دابا. شوفوا معايا كيفاش كان، واخا ما كنتمشاش هادي، ولكن حسيت براسي في واحد الاحساس في شكال الاخوان. والحمد لله ما بقى ليا والو، يعني الجرح قريب يبرا، غنولي نتعود على رجليا، ولا كيضرني تحت رجليا حيت شحال هادي ما وقفتش عليهم، يعني تحت رجليا. دابا راه شفتو ما كنلبس لا صندالة لا والو، مازال ما كنلبس، حيت باقي كيضر، واخا كتشوفوا دوك البلايص بارين باقي كيضروني الاخوان. المهم هذا ما كان في هذه القصة هذه الاخوان. شكرا لكم بزاف، شكرا لاي واحد ساهم معايا بالقليل ولا بالكثير، شكرا لاي واحد دعا معايا من بعيد ولا من قريب، شكرا لكم بزاف الاخوان. يعني هنا فين كيبانوا الناس اللي كيبغيوك في وقت الشدة، والله ولله الحمد، الحمد لله على كل حال. المهم دابا وقفنا على رجلينا وتحية لكم. المهم الا كنتي اول مرة كتفرج راكم عارفين القواعد. نمشي. راه كنحس بهنا طيبة هنا. حيا يا.